كثرة الهضرة على حياتك عندها ثمن غالي. عارف داك الاحساس ديال الفرحة ولا عجبك شي حاجة في حياتك وبغيتي تهضر عليها، خاصك تعرف باللي ماشي كلشي يسمع لك بقلب نقي. بزاف ديال الناس كيسمعوا باش يبينوا باللي عندهم جواب، ماشي باش يفهموك. وشي مرات كتكون بغيتي غير تخوي قلبك، ولكن كتلقى راسك وسط نصائح ما طلبتيهاش، ولا وسط احكام كتزيد تعقد الامور. تاني حاجة، ماشي كلشي هيفرح لك، حيت مشكلتك ماشي تعاون، مشكلتك لمن تعاون، حيت ماشي كلشي نيتو صافية. كاين اللي كيسمع غير باش يقارن ولا باش يحكم اولا حتى باش يحسد. كل مرة كتهضر على شي حاجة باغي ديرها، كنبغي نقول لك بلي راه كتستهلك الطاقة ديالك في الهضرة بلا افعال. من الاحسن تخدم في صمت وتخلي افعال كيدويو عليك، حيت شي مرات الهضرة اللي كيعجبك تشاركها مع الناس من الاحسن تخليها لراسك. والحكمة من هذا الشيء هي خاصك تعرف بلي الخصوصية راحة. ديك الساعة غتحس بواحد القوة داخلية، حيت ماشي كلشي عنده الحق يعرف عليك كلشي.